طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأن Bonjour les بنات, j'espère que vous allez bien. شكرا كامل لاباس عليكم, كامل بخير وعلى خير. جمعة مباركة, اليوم آخر جمعة في شهر شعبان. حبيت اني نشارككم الروتين تاعي في نهار هذا تاع الجمعة. جبت لكم معايا وصفة قلب اللوز سهل وبسيط وبمكونات قليلة. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر, راح تشوفوا الوصفة تاع قلب اللوز. احنا بعد ما فطرت وغسلت الماعن بديت في الغداء. درت لهم اليوم شخشوخه. اليوم كانت الجمعه, كعادة الجمعه درنا شخشوخه, لازم اكله تقليديه. كما راكم تشوفوا. يعني ما كانش عندي اليوم شغل بزاف في الدار غير غدا, ودرت لكم وصفه قلب اللوز. وزدت تاني درت تحليه اللي درتها ماما البارح, حبيت نجربها بنفس المول, غير انه يكون المول مثقوب في النص. اي والله حكمني الفوضى وقلت نجربه ونشوفوا كيفاش يجي, ونشارككم نتوما تاني تشوفوه معايا. هنا راني فتت في الفتات تاع الشخشوخه, ومن بعد هنايا راني غليت لهم شخشوخة وحطيت لهم يتغداو. ومن بعد صلينا صلاة الجمعة وبديت في وصفة قلب اللوز. خليكم البنات في الفيديو تعرفوا وصفة قلب اللوز اللي هي سهلة وبسيطة واي وحده تقدر تديرها. شوفوا البنات, انا نجيب لكم غير الحاجه السهله, جامي نجيب لكم حاجه صعيبه وفيها مكونات بزاف. نجيب لكم الحاجه اللي تقدر تديرها اي وحده, كبيره صغيره, اي وحده تقدر تديرها. نبدأ على بركة الله في وصفة قلب اللوز. شوفوا البنات, انا اليوم راح ندير قلب اللوز نتاعي غير في بلاص غير كيما هكا. راح ندير لكم كمية صغيرة. نبداو بالشربات نتاعنا. نجيبو كسرونة نديرو فيها كاس نتاع سكر. هذا الكاس راه كيما كاس تاع ام والد, يعني قادرة تستعملي كاس تاع ام والد عادي. نزيدو معاه 2 كيسان نتاع ما عادي, ونزيد معاه لي طرونش نتاع القارص, ونخليه يطيب على نار هاديه. البنات هنايا عندي تشيشه لازم تكون تشيشه دخشينه خلاص, ما تجيبوش هذيك الرقيقه يجي قلب اللوز نتاعكم معجن. روحوا لعند اللي يبيع الدقيق سبيسيال, قولوا له يعطيك تشيشه تاع قلب اللوز وجيبوها خشينه كيما هكا. هذه المبقعه اللي تكون كيما هكذا هذه اللي صالحه. ديروا الرقيقه راح ماهوش راح يجي قلب اللوز نتاعكم ناجح, راح يجي معجن. نبداو على بركه الله. شوفوا البنات هنايا ندير كاس الاول متشيشه, ونزيد الكاس الدوزيام. حاوليكم الكاس الدوزيام ديروا 2 كيسان من هذا الكاس, راه كيما كاس تاع ام والد, يعني راه نفس الحجم, يهزلكم نفس الكانتيتي. هذه 2 كيسان راني ما تنسوش بلي راني حنديرها لكم في هذا البلا بنات. يعني هذا البلا كي تحبوا ديروا فيه قلب اللوز راح يرفد لكم 2 كيسان تاع الشيشه. نجو البنات نديروا الخليط نتاعنا, راح نميكسيه انا. شوفوا الطريقه اللي راح نديرها. شوفوا جيبوا كاس بنفس الكاس اللي كيلت به الشيشه والشربات, نديروا كاس تاع سكر,
شوفوا بنفس الكاس اللي قست به ثاني السكر، نجيبو هنايا فنجال ما يكونش معمر بزاف نتاع حليب، نديرو في الكاس ونزيد بنفس هذاك الفنجال ندير به الزيت وما نعمروش ثاني. شوفوا البنات، ها نزيدوا الحليب، نكملوها بالماء تاع الزهر. شوفوا البنات، هنايا كاس رانا درنا فيه حليب وزيت وماء تاع الزهر، نديرهم في السكر خلطيهم كامل بمغرف هكذا باش السكر ما يبقاش لاصق لك من تحت. بعد ما ميكسيت الخليط نتاعي، تحصلت على هذا الخليط الابيض هكذا. البنات ميكسوه بيان حتى السكر تاعكم يذوب. واللي ما عندهاش البرا تقدر انها دير هذاك الخليط نتاع الكاس اللي وريته لكم، ديروا فيه كسرونه وذوبوا على النار، ومن بعد تزيدوا التيشه نتاعها. نجيبوا التيشه نتاعي ندير لها قرصه نتاع ملح، شوفوا البنات قرصه برك شويه. نجيب الخليط نتاعي كامل نديرو على التيشه، هذاك الزيت كامل نحاول اني نحيه. نخلط كامل المكونات هكذا. هنايا البنات ادهني البلان تاعك بشويه نتاع الزبده كيما هكا كيما درت انا، ومن بعد جيبي كامل الخليط نتاعك وديريه في البلا. بعد ما ديري القلب اللوز نتاعك في البلا خليه يريح واحد 10 دقائق قبل ما ديريه في الفور. افتحي الفرن نتاعك على درجة 180 درجة وديريه يطيب على نار هادية يا البنات. بعد ما طاب لي القلب اللوز نتاعي من التحت نحيته باش نديرو شويه زبده من الفوقه ورجعوا للفور يتحمر باش يجيني احمر. البنات هذا البلاي قطع لك 6 حبات، وكي تبداي تقطعي قطعي من النص ومن بعد قطعي على الجناب كيما هكا كيما هكا تشوفي. ونقولك كيفاش تعرفيه بلي طابلك من التحت. هذا يعني لي اول مره وحده دير قلب اللوز، شوفي الحواشي من التحت يعني كي طيب باش تعرفي بلي راه طاب من التحت بيان. تشوفي الحواشي ولاو حمر بزاف كما راكي تشوفي. هذه الشاربات نتاعي بعد ما طابت لي خلوها تبرد بيان، ومن بعد نزيد لها بنفس الكاس اللي كنت مكيله به، نزيد لها نص كاس نتاع نص ماشي كاس نتاع ماء الزهر. نزيد هذه الشاربات نتاعي. وهنا البنات القلب اللوز نتاعكم بعد ما يطبلكم ضيفوا عليه هذه الشاربات اللي كانت بردت، لازم تخلوها تبرد بيان ماشي هي سخونه. ديروها على القلب اللوز نتاعكم راح يخسر لكم. هاوليك البنات القلب اللوز تاعنا طب، ديري بالشربت قلت لكم هو سخون تجبديه ديريكتومون
من الفرن تاعك ديري الشربات، والشربات لازم تكون باردة، والقلب اللوز لازم يكون سخون. شوفوا البنات هنايا ديروا الشربات، بعد خليها كامل يشربها. هذا هو البنات القلب اللوز. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة نتاعو، جربوها في رمضان. هاكم شفتوا قديش سهلة ومقاديرها اقتصادية وبسيطة. وان شاء الله تاني يكون عجبكم شكل تاني تعلموه. هذا الشكل المثقوب انا حبيت اني نسيه، وشوفوا ما يعني جا هاي الروعة. حبوباتي، نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم، وان شاء الله تجربوا وصفة قلب اللوز، وما تجربوا التحلية هذه اللي داتها لكم ماما وانا عودتها. كما بقى لي غير نقولكم صحة رمضانكم، تبقوا على خير في فيديو آخر إن شاء الله. باي باي. بان قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفى روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب